صافي راه صدري دابا. انا دابا. معنا ابتسام من جمعية القفاز الذهبي اللي تبعت المقابلة، وكذلك خديجة والمهدي اللي تبعوا المقابلة مباشرة من مقهى موريتانيا بمدينة مكناس. وحنا الحمد لله لان هذا الفوز هذا عطى واحد القيمة وعطى الكره المغربية والرياضة بصفة عامة. شنو يمكن لك تقول لنا ابتسام؟ اليوم كلشي فرحان، وهذا الشيء كيدل على الازقه اللي ممتلئة بالناس والمقاهي، واخا في 90 دقيقة دقيقة والشوط الاضافي وبيلانتيات. بلانتيات. معنا المهدي، شنو يمكن لك تقول لنا المهدي؟ هنيئا لنا على الفوز على هذا المنتخب ديال السبليونه والسد، فرحنا. شكرا. معنا خديجة. المنتخب الوطني اللي دا ب 4-0، وكنشكروا حكيم كلهم، كنشكروا بوكري. وكذلك حنا اليوم جينا تنمثلوا جمعية القفاز الذهبي مباشرة من امام عماله مكناس في هذه الاجواء الاحتفالية اللي تتعرفها مدينة مكناس والمغرب ككل. هنيئا لفريقنا الوطني المغربي على هذا الفوز الرائع، ونتمنى التوفيق ان شاء الله في الربع النهائي.